بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم عزيزاتي أعزائي في هذا الدرس، حيث أشرح لكم طريقة زواق المعلم الكوزة. كما تلاحظون هذه هي زواقة الكوزة أو الكاراكور كما يطلق عليها بزواق المعلم، حيث كتمشي مع نص الدزيري غالبا، أو مع السفيفة أو مع الضفيرة. أنا الآن نصايبها مع نص الدزيري كما كتشوفوا، نصايب فيها. غادي نخلص هاد الزواقة وغادي نوريكم هاد الزواقة غادي إن شاء الله، غادي نشرح لكم الطريقة كيفاش. كما كتشاهدوا معايا تابعوا معايا الفيديو، ساهلة هي ماشي صعيبة، ولكن تبغي غير شوية ديال التركيز وشوية ديال. كما كتشوفوا الآن غادي نبدا في وحدة جديدة، نطلقوا شوية الطرسان. الطرسان باش كنخدموه هو هذا كما كتشوفوا، كيتبرم عليه دارة وثلاثة د الخيوط باش كيجي مبروم مزيان وما كيتفسخش. من بعد ما سرحنا الطرسان ان شاء الله الرحمن الرحيم كما كتشوفوا كنخشيو البرا وكنطلعوها وكنوليو نخشيوها في الثوم من البلاصه فين طلعات باش ما يجيش الطرسان ديالنا عوج، يجي مسرح. هانتوما كيفين كنطلع البرا كنولي نخشيها في بلاصتها النيت، وكنتبعوا هذا الخط اللي حنا دايرينو اللي رسمناه بالدرهم، الدائره بالدرهم كنتبعوها بالطرسان كما كتشوفوا. كنخشي البرا وكنولي نطلعها من بلاصه فين طلعات. علاش كنرجعها من بلاصه فين طلعات؟ باش الخيط ما يجبدش لينا الطرسان ويجي عوج، لان خصها تجي كما هي. ها شوف كنخشيوها في بلاصتو نيت ونطلعوه بحال هكا في الطرسان في الجنيب ديالو، غير بشويه بشويه حتى كتجي الزواقه ديالنا كما كتشوف. وهاد الزواق كيبغي شويه ديال الصبر وشويه ديال التركيز، وما خصش الانسان يقنط منه، لان الا قنطتي ما غاديش تكمل هاد الزواقه هادي، تكون شويه كتركز. كما كتشوفوا ضريبه ضريبه، كما كتشوفوا الان قربنا نكملوا الدوره ديالنا. كما كتشوف الان تسالى لينا الخيط، غادي نركبوا الخيط في البرا. هذا هو الشمع باش كنخدموا، كما كتشوفوا كنشمعوا الخيط باش ما كيتعقدش لينا. بعد ذلك كنركبوا الخيط في البرا كما كتشوفوا بسلاسه. كنخشيو البرا من التحت، العقده كتبقى لداخل في الثوب باش ما كتبانش. كنضربوا واحد جوج ضريبات كما كتشوفوا هكا، كنتبعوا الزواقه ديالنا بحال هكا. كنقطعوا الخيط اللي بقى لينا قديم، الخيط اللي سالينا كنقطعوه وكنمشيو بحال ما هكا. ملي كنلحقو نديرو بحال ما هكا، نضربو واحد جوج ضريبات هنا، كنقلبو الثوب ديالنا وكنشدو هاد الطرسان هذا كنديروه في النص ديال الدائره بحال هكا، كنوقفوه في النص ديال الدائره كما كتشوفوا، كيوقف في النص ديال هاد الدائره هادي، كيمشي بحال هكا، كنقسم هاد الدائره لجوج نصاص وكنطلعو كنغرزو فيه بحال هكا. منين خرجت البرا كنوليو نرجعوها باش ما يجبدش لينا الطرسان ويجي عوج. ملي كنلحقو للنص، كنلحقو للنص عاوتاني في هاد الشكل بحال هكا، كنديرو دوبليه. دوبليه كيفاش كنديرو ليها؟ كنشدو طرسان كنعوجو بحال هكا، نديرو بحال هكا، كنعاودو ندفعو هذا شويه، نديرو الدوبليه ديالنا نحطوها هي كما كتشوفوا وكنغرزوها، نبداو نغرزوه الدوبليه ديالنا شويه بشويه، كندور معها بالغراز باش ما تموتش كما كتشوفوا. صايبنا الدوبليه الاولى، الدوبليه الثانيه غنصايبوها مباشره فوق هاد الخط اللي درناه هنايا. الدوبليه الثانيه كما كتشوفوا كنحطوها في الوسط، كنحاولوا نقادو بيدينا شويه، نجيب بحال خوتها عاوتاني حتى هي كنغرزوها، كنضربوا لها غريزه هنا باش ترصى. طلعوا البره ديالنا بحال هكا وكندورو بها حتى هي بالغراز، غريزة غريزة كما كتشوفوا انت. ها ضربها غريزة بحال هكا، عاوتاني كضرب غريزة كذلك بحال كدور بها. دابا غادي نصايبو الدوبليه الثالثة. الدوبليه الثالثة كما درنا الاولى حتى هي كذلك مثال كما كتشوف. اذا ها هما ثلاثة الدوبليات ديالنا تحطوها كما كتشوف، كنغرزوهم حتى هما. ندورو بها حتى هي بالغراز كاملة. اذا الدوبليات ديالنا هما كملوا بثلاثة كما كتشوفوها، ثلاثة ديال الدوبليات. دابا غادي نخرجوا بالطرسان، غادي نرجعوا نتبعوا من الطرسان اللي رجعنا به، غنديوه جنب خوه وغنمشيو كنغرزو فيه بشوية بشوية، غريزة قدام غريزة حتى كنخرجوا من الكوزه ديالنا كما كتلاحظوا. نرجعوا بالطرسان اللي رجعناه من دخلنا، غادي نوليو نخرجوا غريزة غريزة، وما نحاولوش نبعدو الضربة، لان الا بعدنا الضربة الطرسان ديالنا غادي ينوض، ما غاديش تبقاش لاصقه للثوب. نحاولو نقربو الضربة شوية، منين خرجت البرا كنوليو نخشيوها مرة اخرى. كنأكد على هاد المسالة هادي بزاف. من خرجت خصها تولي تدخل. كما كتشوفوا كنتمنى يكون فدتكم بهاد الحلقة هادي، تنال اعجابكم. كنتمنى لكم الدعم، دعموني في هاد القناة، لانني ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي ننزل مزيد من الفيديوهات، كيفاش تعلم الزواق، كيفاش تعلم الدرس، كيفاش تعلم دوز حتى الطراسم ديال العمارة. ان شاء الله غادي ندير حلقة ان شاء الله عليهم كل يوم، ان شاء الله غادي ندير لكم حلقة بشوية بشوية، انسان وهو يستافد، هذا هو الهدف. اذا كما كتشوفوا الكوزات ديالنا بثلاثة هما كملوا، غادي ننتقلوا للجهة نصايبوا الكوزات الاخرين. كما كتشوفوا هادو هما الكوزات ديالنا، ها هما. اذا ما تنساوش تكتبوا لنا التعليق ديالكم، ولا عنده شي اسئلة ولا شي حاجة يكتبها في التعليق. ما تنساوش j'aime الفيديو، لان كل ما درتي j'aime الفيديو كيظهر بزاف، كيشوفوه ناس كثار، كتعم الفائدة. وتشترك معنا في القناة وتفعل زر الجرس باش يوصلك كل جديد ان شاء الله. كل حلقة جديدة نزلناها ملي كتفعل الجرس كيوصلكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى درس قادم بحول الله.